في الزمان الذي سبق بعثة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، كانت شبه الجزيرة العربية تموج بالجهل والشتات. لم تكن هناك قوة مركزية ولا حضارة مستقرة، وكانت الكعبة في مكة المكرمة قبلة لأهل الحجاز وللعرب أجمعين، يحجون إليها ويطوفون بها رغم أنهم عبدوا الأوثان، إلا أنهم عظموا هذا البيت العتيق، وكان في ذلك سر قديم، إذ إن الكعبة كانت أول بيت وضع للناس لعبادة الله، وكان احترامها مغروسا في القلوب. في الجنوب، في اليمن، حيث كان حكم الأحباش ممتدا تحت راية النجاشي، ولد الطموح في صدر رجل يدعى أبره الأشرم، قائد عسكري حبشي تولى الحكم في اليمن، وكان يظهر الولاء للنجاشي، لكنه كان يسعى لبناء مجد شخصي ينافس به العرب ومكة، فرأى أن العرب تعظم الكعبة، فبنى كنيسة ضخمة في صنعاء سماها القليس، استخدم فيها أجود أنواع الرخام وزينها بالذهب والفضة، ودعا العرب للحج إليها، لكن العرب لم يستجيبوا. كان هذا الرفض غصة في قلب أبرهة، فاشتعل الغضب في داخله، خاصة بعدما قام أحد العرب كما في بعض الروايات بتدنيس كنيسته، فاعتبر أبرهة ذلك إهانة لا تغتفر، وقرر أن يرد على العرب برد قاس بهدم الكعبة نفسها. بدأت الاستعدادات، وجهز جيشا عظيما جلب فيه فيلا ضخما لم يرى مثله في الجزيرة، يقال إن اسمه كان محمود، وكان هدف الحملة واضحا: إزالة الكعبة من الوجود وفرض الهيبة الحبشية. خرج الجيش الحبشي من صنعاء قاصدا مكة، وفي طريقهم كانوا يمرون بالقبائل ولا يجدون مقاومة، فالعرب لم يكن لديهم جيش يقاوم، بل كانوا متفرقين، لكنهم كانوا يعلمون أن الكعبة لها رب يحميها. وقبل أن يصل أبرهة إلى مكة، أرسل جيشه إلى أطراف المدينة فنهبوا أموالا، ومنها 200 بعير كانت لعبد المطلب بن هاشم سيد قريش في ذلك الزمان. فذهب عبد المطلب إلى لقاء أبرهة، فهابه الرجل وأكرمه، وظن أنه سيطلب منه عدم هدم الكعبة، لكنه فوجئ بطلب مختلف. قال عبد المطلب: أنا رب الإبل، أما البيت فله رب يحميه. كلمات اختزلت الإيمان العميق والتسليم لقدرة الله، وأربكت أبرهة، لكنه استمر في خطته. وفي فجر ذلك اليوم تحرك جيش أبرهة لاقتحام مكة، ووجهوا الفيل نحو الكعبة، لكنه برك ولم يتحرك، فوجهوه يمينا فمشى، شمالا فمشى، نحو اليمن فمشى، لكن كلما وجه نحو الكعبة برك. وجن جنود أبرهة، ضربوه، صرخوا، لكنه لم يتحرك. وبينما هم على ذلك انقلب المشهد. في السماء ظهرت إسراب من الطير لم يرى مثلها من قبل، طيرا أبابيل، كل طير يحمل 3 حجارة من سجيل، صغيرة في حجم العدسة، لكنها ثقيلة في أثرها. بدأت الطيور تسقط الحجارة على رؤوس الجنود، تصيبهم فتخترق أجسادهم وتسقطهم في مكانهم، لا يخطئ حجر هدفه، وكأن السماء تعلن غضبها. بدأ الجنود يهربون، لكن لا مفر، فالحجارة تطاردهم، وأصبح جيش أبرهة، ذلك الجيش الجبار، جثثا مبعثرة في الصحراء. وتفكك الجيش في لحظات، وأصيب أبرهة نفسه، بدأت جروحه تتقيح وتتفجر من جسده، فقتل شر قتلة ولم يصل صنعاء، وترك جسده عبرة لكل من يتعدى على حرمة بيت الله. في مكة كان أهلها قد خرجوا إلى الجبال يراقبون المشهد، فلما رأوا الطير والدمار أدركوا أن الله دافع عن بيته، وعادوا يقولون: للبيت رب يحميه. سجل هذا الحدث في الذاكرة العربية حتى صار التاريخ يؤرخ به، وسميت تلك السنة بعام الفيل. وفي نفس ذلك العام ولد خير البشر
النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وكأن الله مهد الأرض بمشهد عظيم لحماية بيته، ثم بعث نبيه من نفس الأرض ليكمل الرسالة. وظلت القصة تروى جيلا بعد جيل، حتى أنزل الله في القرآن سورة كاملة توثق الحدث، سورة الفيل. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ليكون ذلك الحدث رسالة خالدة أن الله يدافع عن أوليائه وعن بيته، وأن الطغيان مهما عظم لا يصمد أمام قدرة الله، وأن الحق لا يحتاج إلى جيوش بل إلى يقينا، وأن الكعبة ستظل محفوظة إلى قيام الساعة، حرم آمن لا يطأه ظالم إلا قصمه الله.